رحمه الله حيث قال: جماعة التبليغ عندهم نشاط في الدعوة وصبر عليها، يخرجون بالأيام والأشهر على حساب أنفسهم، لكن أكثرهم جاهل بالعقيدة وليس عندهم بصيرة، ولا ينبغي الخروج معهم إلا لمن كان عنده علم وبصيرة حتى يتساعد معهم في بيان العقيدة الصحيحة والدعوة إلى الله على بصيرة. وممن قال فيهم الإمام الألباني رحمه الله تعالى الذي قال: جماعة التبليغ لا تقوم على منهج كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام وما كان عليه سلفنا الصالح، ولذا كان الأمر كذلك فلا يجوز الخروج معهم. وصدق الله تعالى القائل: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وهيئ لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير الدنيا والآخرة، اللهم إنا نسألك من خير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من شر الدنيا والآخرة. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم إنا بالبلاد والعباد والطير والبهائم، اللهم إنا بالبلاد والعباد والطير والبهائم. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان واليقين وبلادنا بالأمطار والخير العميم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.